أيا شيخنا حزت المفاخر والعلا، وعذنا وأوصانا بك السادة الأولى، وما زلت عن دين النبي مجاهدا، تقارع منحلا وتقمع من غلا. نذرت لهذا العلم عمرك دائبا، تفسر آيات الكتاب لمن تلا، وتشرح آثار النبي محمد بشرح كمثل الشهد بل فاقه حلا. عنيت بتوحيد الإله فكم لكم عظات بليغات على أعين الملا، تناصحهم أن يعبدوا الله وحده وأن يذروا الإشراك نصحا مفصلا. وكم من تآليف لكم قد قطعتم بها من عروق الشرك ما دق أو جلا، وكم قد دعوتم لاتباع محمد وأصحابه والتابعين ومن تلا، وكم قد نهيتم عن سلوك مناهج ترى من تبناها غويا مضللا. إذا قيل قال الله قال رسوله يرد صريحا أو يرد تأولا، كذاك الهوى والجهل بالناس فاعل، عياذا بربي أن نضل ونجهلا. أيا شيخنا إن حاربوك فإنها لسنة أتباع الهدى لن تبدلا، أما حاربوا قبل النبيين جهرة، أما حاربوا ذاك الإمام ابن حنبلا، وذاك تقي الدين قد ناله الأذى طويلا إلى أن مات في السجن مثقلا. ومن بعدهم في نجد قد صار ما جرى على الشيخ مما ليس يخفى من البلاء، فما وهنت في الله منه عزيمة، فنال بفضل الصبر ما كان أملا. بقي ذكرهم يا شيخنا وعلومهم، وأعداؤهم بالخزي كل تسربلا، فصبرا على هذه السفاهة إنها كمثل سراب في الفلاة إلى بلا. وما ضرك الباغي ولكن نفسه يضر كمثل الثور ينطح أجبلا. وإن يجهل الجهال قدرك إنه لفي غاية العرفان مسكا وصندلا، فهذا ولي الأمر يظهر قدركم ويعلنه حتى يزورك ممهلا. وما زلت مرفوع المقام موقرا لديه جليلا في العيون مبجلا، لكم